أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. ما شاء الله بارك الله. سنتش أصحاب الجنة هم الفائزون ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. بارك الله زادك الله فضلا. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله. لو سبحان الله سبحان الله. سبحان الخاشع. الله الله ما شاء الله. अच्छे माशा خشية الله. بارك الله في صوتك. ما شاء الله شيخ. وتلك الأمثال وتلك الأمثال نضربها للناس سبحان الله. الله ما شاء الله.
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت وجمعت وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله يا شيخ بارك الله بارك الله. هو الله الذي لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو. ما شاء الله ما شاء الله. هو الذي لا ما شاء الله بارك الله. فهمتكم قارسين ما شاء الله. ما شاء الله سبحان الله. الله الأسماء الحسنى واستعوذ بها. ما شاء الله.
سبحان الله سبحوه سبحان الله ما شاء الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق